طرد مهاجم منتخبنا العراقي علي يوسف. والله العظيم عن اي كارثة نتكلم قبل كاس العالم بهاي الاخطاء اللي صارت، بعيدا عن الطرد، لا يا حبيبي، الاخطاء اللي صارت باللعب عجيب. نتمنى من المدرب الاسترالي جراهام ارنولد ان يعالج لنا هذا الامر قبل كاس العالم. والله يا ميرخاس اليوم عرفنا شنو قيمتك ويا منتخبنا العراقي. زيدان اقبال وميرخاس يعني تواجدهم بالمنتخب الوطني في كاس العالم لازم نشوفهم بشكل اساسي. لا حاليا هنا فوضى فوضى عجيب.